راهو يحلها ربي، راهو مش ما يحلهاش ربي. اما انا قلت لك هو فهمتني امتحان صعيب، هو بالرسمي امتحان صعيب صعيب راهو. Merci beaucoup. راهو امتحان صعيب، راهو مش موسى، خاطر الوقت اللي جيتني باش نبطل فيه الحشيش ماهوش وقت سهل، راهو وقت صعيب صعيب صعيب. والدواء اللي ناخذ فيه زاد كيف كيف، راهو دواء ماهوش عطيهولي الطبيب، باش الناس تفهم. راهو ناخذ في دواء وحدي، راهو ناخذ في زوز انواع متاع دواء ناخذ فيهم وحدي وحدي، باش الناس تفهم. راني دواء ال traitement راني عملته لروحي وحدي. جرب لا فما شويه cadeaux قد نتعدو في ال fois deux. Merci يا روزا، merci beaucoup يا روزا، ميرسي يا روزا. الدواء اللي نستعمل فيه la famille، راني نستعمل في traitement وحدي، باش ما نكذبش عليكم. مشيت بعثت صاحبي قلت له كتفه مضروب، قلت له تمشي للطبيب قل له اعطيني الدواء الفلاني فلاني فلاني. قال لي متاكد ما يعمل لي شيء؟ قلت له non، t'inquiète pas، الدواء هذا هو déjà فهمتني منصوح به باش ينحي لك الوجيع ويرخف لك اعصابك. عطاه دواء الاول، بعد مشيت مره اخرى فهمتني قلت له عاود قول له اعطيني الدواء هذا من ومن.